هلو حبايب، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين بصحة وعافية. طبعا اليوم بلشت الفيديو وياكم من هاي الغسالة الشالعة قلبنا. طبعا اليوم هاي الغسالة صار لها فترة عاطلة، وديناها المصلح وجبناها وخسرنا كومة فلوس مال تصليح وما صارت، يجيبها يقول تصلحت، نفرها نخلي ملابس ما تفتر زين، نطلع الملابس تشتغل عادي، نرجع الملابس من اكو ملابس ما تشتغل. فجبنا غير مصلح همينة سواها وهم نفس الشي. طبعا ملينا من عندها فقلنا خلي نشتري غير وحدة. هسه اليوم ان شاء الله راح نروح نشتري غير غسالة. طبعا هسه هنا حبايب، جينا هنا البيت عمتي وقالوا تعالي تغدي يمنا، هي عمتي خطية عازمتنا كانت. وهنا دا اراويكم، كانت طابخة دولمة وتمن ومرق وخير من الله، وطبعا اكلها كلش طيب وعاشت ايديها، ان شاء الله ربي يعطيها الصحة والعافية، كلش اكلها طيب. حبايب ابقوا ويانا بالفيديو. طبعا هنا ورا ما ناكل ونكمل شوي العصرية نطلع نروح نشوف لنا غسالة. وهنا حبايب دا اصور لكم هاي السفرة، ما شاء الله خير من الله، خير وبركة، الله ان شاء الله يزيدها علينا وعليهم وعليكم ان شاء الله، وسهمنا وسهمكم العافية حبايب. طبعا هسه هنا حبايب جينا على مود نشوف لنا غسالة زينة. هواي اكو انواع واشكال غسالات، وكل واحد ينصحنا بنوع شكل. احنا نريدها هذه الاوتوماتيك، ما ناخذ هاي ام الحوضين وهذه لا، هذيك الاوتوماتيك. اكو بين ناس تقول هذا القبغ الفوق احسن، ناس تقول احنا هذا الصفح. احنا كانت غسالتنا هذه الفتحة الباب الجانبية كل زينة كانت، بس خربت، فقلنا خلي احنا ماخذين ناخذ وحدة اكبر ان شاء الله، والله يقسم لنا شي زين، نوع زين ان شاء الله، بلكت ينصحونا بشي زين. طبعا هنا حبايب اخذنا هذه الغسالة ال جي، لان خابرنا على مصلح مال غسالات، قلنا هذا احسن حل، سألناه قلنا له شنو احسن نوع غسالة، والله حيرين احنا هنا بالسوق بدنا نفتر على غسالة وهذه، فقال والله احسن شي هن ال جي والسامسونج، وبعد قال بس هن ذني احسن نوعية ال جي والسامسونج، قال عطلاتهن قليلة واذا يعطلن بسرعة يتصلحن. فاخذنا هذه ال جي لان حوضها كان كبير وسعرها همين مناسب. واخذت هذه السلاقة مالت البيض، هاي كلش تفيد، احسن ما اسلق بالجدر، مرات اسلق بالجدر، اخلي مي والبيض اسلقهن، القى البيض مطقطق يروح ويجي هيك، فهذه احسن بيها هذه القاعدات. وهذه ان شاء الله على يوم راح اجربها وياكم ونشوفها اذا كانت زينة او مو زينة. هسه هنا حبايب مثل ما تشوفون، فتحنا الغسالة، وطبعا شفناها الحوض مالتها كلش كبير ما شاء الله، احنا اخذناها 19 كيلو، هذه اكبر شي قال، 19 كيلو، اكو اكبر من عندها، بس شنو ذنيك النوعية صيني، فقال هذه نوعيتها زينة مضبوطة، و ال جي قال نوعيتها زينة، ابو المحل هم قال والمصلح هم قال هذه نوعيتها زينة. وهسه طبعا ما نقدر احنا نستعملها لان لازم الا نشدها، نشد البواري. طبعا هسه هنا حبايب وصلنا لنهاية الفيديو، وان شاء الله عجبتكم قناتي، ولا تنسون اللايك والاشتراك، مع الف سلامة.